في ناس بتعيش حياتها كلها بشكل عادي، وفي ناس بتسيب وراها فكرة بتغير العالم كله. لو القصة عجبتك ما تنساش تعمل لايك واشترك في القناة علشان نكمل باقي القصص اللي فعلا غيرت العالم. قصتنا النهاردة عن واحد اسمه مارفن مينسكي، أستاذ في MIT، والراجل اللي اتقال عليه أبو الذكاء الاصطناعي. سنة 1956 شارك في أول مؤتمر رسمي بيتكلم عن الذكاء الاصطناعي. وقتها محدش كان فاهم يعني إيه ذكاء اصطناعي أصلا. كان بيقول إن العقل البشري مش لغز ممكن نعمل آلة بتفكر بنفس الطريقة. الناس ضحكت عليه، قالوله إن ده مستحيل، بس هو قرر يثبت العكس. عمل أول شبكة عصبية صناعية بريمتيف جدا، لكن كانت بداية ثورة. فكرة صغيرة غيرت كل حاجة، ومن غيره ما كناش وصلنا لكل أدوات الذكاء الاصطناعي المنتشرة حاليا زي شات GPT وغيره. مارفن كان بيقول دايما لو عايز تفهم العقل البشري جرب تبني واحد بنفسك، وده بالظبط اللي عمله. حلم، فكر، نفذ، وساب بصمة عمرها أطول من حياته. ودي كانت حكاية مارفن مينسكي اللي بكود واحد فتح باب المستقبل. لو القصة دي حمستك ما تنساش تعمل لايك واشترك في القناة علشان ما تفوتش باقي سلسلة كود غير العالم، لأن اللي جاي أقوى وأغرب.